اوكي يا اصحاب، هو انا هوريكم انواع مختلفه من الماشينز 3 دي. فاول نوع موجود دلوقتي هوريه لكم، اللي هو بيحول المواد الصلبه، بيصهرها فتتحول لماده سايله او شمعيه، بحيث ان هو يقدر يرسم بيها، وبعد كده بتجمد فتكون الشكل اللي انت عامله. اوكي يا اصحاب، قبل ما اروح هناك انا فضلت ادور كتير على الانترنت على ديزاين 3 دي يكون عاجبني علشان اطبعه. لقيت واحد حلو جدا، بس للاسف بعد ما وصلت هناك جينا نشوفه لقينا هياخد قد 4 ساعات او اكتر كمان في الطباعه. فاضطرينا ان احنا نختار ديزاين تاني هم اقترحوه علينا، نفس فكره الديزاين بتاعنا بس على اصغر وشكله مختلف شويه. طبعا في ماتيريالز كتير جدا للطباعه 3 دي، وديت الماتيريالز اللي كانت موجوده هناك عندهم. ده نايلون ودوت PLA. يعني دوت هو لين بيتني بسهولة، لكن دوت هو صلب اتكسر حتة. اوكي، هي الماشين التانية دلوقتي المادة اللي بتتحط فيها هي مادة سايلة، وبعد كده الماشين بتعمل تفاعل كيميائي بحيث ان هي تحول المادة السايلة ديت للديزاين الصلب اللي انت عايزه. طبعا في انواع مختلفة كتير للسائل اللي بيتحط، بحيث ان انت ممكن تطلع الحاجة فيري تاف او تبقى شيء لين، على حسب المادة اللي انت بتستخدمها وعلى حسب الشيء اللي انت عايز تطلعه. اوكي، في النوع الثالث بقى، النوع ده انا عاجبني جدا، هو الباودر ماشين. الباودر ماشين ديت الماده اللي بتتحط جواها بتبقى باودر، وبيحصل تفاعل كيميائي جوه الماشين تحوله للماده الصلبه للديزاين اللي انت عايزه. الحلو في الباودر ماشين ديت ان هي بتعرف تعمل فيري تايني ديتيلز، يعني لما تبقى في حاجات صغيره جدا عايز تعملها في الطباعه 3 دي، الماشين دي بتعملها. فطبعا علشان هي بتعرف تعمل تايني ديتيل بيستخدموها في المجوهرات، انتوا عارفين انها تبقى صغيره جدا وفي ديتيلز صغيره جدا فيها، وفي نفس الوقت بيستخدموها في المعدات الطبيه عامه يعني. وطبعا الباودر اللي موجود اللي بتستخدمه في منه انواع وماتيريالز مختلفه، بحيث ان انت ممكن تعمل حاجه فيري تاف او تبقى حاجه سوفت. اوكي، هي الماشين بس ديت فكرتها ان هي بتطبع برضه 3 دي بنفس الطريقه وبنفس كل حاجه، لكن هي بتطبع الحاجات بحجم اكبر شويه، بحيث ان هو زي ما شفتوا الماشينز التانية كلها بتطلع احجام صغيره، فديت بتطبع بحجم كبير. اوكي يا اصحاب، تعالوا نرجع بقى للديزاين بتاعنا اللي بيطبع نشوف وصل لغايه فين. بعد كده الماشين اول ما بتخلص بتبتدي تعمل كول داون، وبعد كده بتيجي بقى مرحلة التنظيف. مرحلة التنظيف هو بيشيل الزوايد اللي بتبقى موجودة حوالين الديزاين بعد ما بيخلص. بس انا شايفة ان المرحلة ديت صعبة ورخمة جدا، يعني اخدت وقت كتير عقبال ما يعملها، وفي النهاية ما خلص. يعني شايفين الجينز ما بتتحركش، المفروض بتتحرك زي ديت، لكن كانت هتاخد وقت اكتر كتير جدا في التنظيف. فالطباعة 3 دي بالنوع السائل هي اسهل واحدة في التنظيف. بعد كده النوع دوت اللي هو بيحوله من صلب لسائل، والاصعب خالص اللي هي الباودر 3 دي ماشين، دي اصعب واحدة في التنظيف. يا اصحاب، الطريقة ديت بقى هي عجبتني جدا وحاساها ذكية قوي. يعني انت دلوقتي بتقوم جايب الديزاين بتاعك بترسمه عادي على الكمبيوتر، وبعد كده بتبتدي تعمله الشمع الازرق ده. دلوقتي هو بعد ما اتصب اداك الشكل بتاع الديزاين اللي انت عايزه، اللي هو الشمع الازرق دوت، بس هو بالشقلوب. بعد كده بتقوم جايب السيليكون رابر. السيليكون رابر دوت طبعا في منه انواع كتير جدا مختلفه، وفي انواع كتير جدا منه بتستخدم اصلا في الاكل، ومصبه جوه الشمع دوت بياخد شكله، بس هو دلوقتي بقى واخد شكله بالشقلوب.
اول بقى ما تصب فيه الحاجه الثانيه اللي انت عايز تطلعها بالشكل ال 3 دي بتتعدل، لان هي بقى مشقلب مره والمره الثانيه مشقلب، فهتلاقيه اتعدل. والشكل دوت هو ليه وش وظهر، بحيث ان انت ممكن تعمل المجسم اصلا تقسمه على نصين، يعني لو الوش بتاعه حاجه والظهر حاجه تانية، فانت دلوقتي تقدر تعمل مجسم للوش بتاعه ومجسم للظهر بتاعه، وتطلع 3 دي لده و3 دي لده، وتقوم لازق الاثنين مع بعض، يبقى كده اداك المجسم ال 3 دي بتاع الوش والظهر. او لو هو بس من وش واحد ال 3 دي او الشكل اللي انت عايزه من وش واحد، فخلاص هتعمله من وش واحد ومش هتحتاج الوش التاني. دلوقتي هو انت بتصبها في السيليكون رابر، مش بتصبها جوه الشمع لسبب، لان هو الشمع ما بيستحملش درجه الحراره تماما، واغلبيه الحاجه اللي بتتصب في السيليكون رابر لازم بتكون سخنه. يعني انت لو جبت معدن وعايز تعمله بشكل معين لازم بتسيحه علشان تحطه، فهو لما هتسيحه هتبقى درجه حرارته عاليه، الشمع مش هيستحملها. في نفس الوقت الشوكليت برضو لما بتيجي تتحط فيها، الشوكليت عشان تسيح لازم بتبقى درجه حرارتها عاليه شويه، الشمع مش هيقدر يستحمل درجه الحراره ديت. وفي نفس الوقت السيليكون رابر هو في منه انواع اصلا بتستخدم للمعدات بتاعه الاكل، فانت تقدر تعمل فيها شوكليت كوكيز، اي حاجه تقدر تاخد بيها شكل الديزاين اللي انت عامله. اوكي يا اصحاب، هو من احسن الحاجات اللي موجوده هنا ان هم مش بس بيشتغلوا مع الشركات الكبيره، لا هم اصلا بيعملوا حاجات بكميات صغيره. يعني انت لو شخص واحد عايز تعمل حاجه بس ليك، ممكن تيجي تعمل هنا بكميه من 1 ل5. فلو انت عندك ديزاين 3 دي انت عامله وعايز تطبعه 3 دي، او لو انت عندك بي سي بي حاجه صغيره الماشين بتاعتك عايز تعملها حاجه عايز تقطعها ليزر، هتقدر ان انت تيجي هنا تعملها بالكميه اللي انت عايزها، 1 2 3. دلوقتي بقى هو انا هتكلم عن قطعه الليزر. هي قطعه الليزر في منها القطعه اللي هي التقليديه اللي بتطبع الماكيتات او الحاجات المجسمات اللي بتبقى حجمها كبير، والماكيتات ديت هم كانوا عاملينها ومخلصينها هناك متقطعه بقطعه الليزر الكبيره. هو الحلو في الترابيزه او المكتب او الشيء دوت عامه ان هو كل حاجه متقطعه بقطعه الليزر الكبيره، وبعد كده كل حاجه بتتحرك بالمفاصل بتاعتها ومفيش حاجه ملزقه خالص. في ماشين بقى تانية بتقطع برضو بالليزر، شفتها عجبتني جدا، بس ديت صغيره شويه، بس الفكره في الديتيل. دلوقتي اصلا الماشين بتاعت الليزر في منها انواع، اللي هو اللي احنا صورناها الصغيره ديت بتعمل ديتيلز كتيره جدا، ديت بتقطع ديتيلز كتيره جدا وديتيلز صغيره زي ما احنا شفناها وهي شغاله دلوقتي. لكن الماشينز الكبيره ديت بتقطع حاجات طبعا احجامها اكبر كتير جدا، وفي نفس الوقت ما بتعرفش تجيب الديتيلز الصغيره. يعني ممكن نطبع دلوقتي دوت على الجلد، وفي حاجات بتطبع على القماش، ودوت على الميرور اكريليك، دوت اللي هو الورق الكرتوني واكريليك، وفي دوت الفوم، ده برضو فوم بس الثيكنس هي اللي مختلفة، ودوت نوع تاني من الاكريليك دوت شفاف شوية، دوت الخشب في منه ثيكنس مختلفة كتير، فدول 2 موجودين هنا.
والماشينه اللي بتقطع الليزر هنا عجبتني جدا، اللي هي الصغيره، لان هي يعني شوفوا في ديتيلز كتيره جدا. انا كنت بستخدم كتير جدا خاصه في ايام الجامعه اللي هي الماشينه اللي بتقطع بالليزر، بس كنت بقطع بيها ماكيتات كبيره وحاجات كبيره. وبعدين لما كنت بعمل اي ديتيل صغير كان دايما بيقول لنا لا يعني الماشين هتحرقه ومش هيتقطع. ف اي لايك يعني بصوا كميه ديتيلز صغيره، كميه ديتيلز وتفاصيل تقدر تعملها بماتيريالز كتير جدا. يعني زي ما وريتكم اللي هو تقدروا تعملوها على قماش انواع مختلفه، بيتعمل على جلد، بيتعمل على خشب، بيتعمل على اكريليك، بيتعمل على فوم، يعني كل حاجه. وبعدين تقدر تظبط السيتنج بتاعته على حسب الثيكنس اللي انت بتشتغل بيها. فحلو جدا، بيطبع على ماتيريالز كتير وبيطبع ديتيلز صغيره كتير. واو. اوكي يا اصحابي، اكتبوا لي بعد ما شفتوا الفيديو دوت، هل في مجسم 3D جات لكم فكره في دماغكم ان انتوا عايزين تطبعوه؟ وقولوا لي ايه هو المجسم دوت في الكومنتس. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب، خلونا نوصل لل 5000. يلا see you next video.